انا ما كنت حاسس ان بيوم من الايام راح احب، بس شكلي اني حبيت وطحت على وجهي. عزيز، انا احبك، افهم. Sorry، انا كنت متخربطه في وايد اشياء، شي افكار براسي وما كنت فاهمتك. واخاف عليك. شكلي انا كنت حابتك من اول نظره وانا مو داريه ولا فاهمه، عشان كذي انا الحين ترى غير. صدق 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 انا ما اقدر اعيش بدونك. فرح، احنا بمجمع، ما يصير كذي. واذا مجمع شنو يعني؟ انا اقول اللي اقوله قدام اي احد ما يهمني، خلاص لازم تتغير عزيز، لازم ما تخاف. لازم ما تخاف. هاك فلوسك. حق شنو الفلوس هذه؟ هذول اللي اعطيتني اياهم، خلاص انا حليت مشكلتي. لا لا، خليهم عندك، يمكن تحتاجينهم لقدام، خليهم. زين، انا خاطري اتعرف على اهلك. مو انا طلبت منك ان انا اتعرف على اهلك بعد. اللي تعرفت على اهلك وعجبوني، بعدين اعرفك على اهلي.